والمرأة من حقها أن تقبل هذا يو ترفض ذاك. ناس نكون يعرفون هاي الحقيقة، كافي ما تعرف هاي الحقيقة. اللي يعجبه هذا الكلام يعجبه، ما يعجبه لا يعجبه. الدين أنا عندي أهم من يعجب هذا لو ما يعجب ذاك، الأمر مو يمي. دين الله أهم من هذا وذاك. البنية هم إلها خيار، يكون يحترم خيارها. فاطمة الزهراء بعظمتها يجيها علي بن أبي طالب. أكو بالدنيا أعظم من علي بن أبي طالب؟ ها؟ النبي ما قال له رأسا يا علي فاطمة إلك، قال له والله يا علي أنا أكون أسأل فاطمة أشوف رأيها شنو. والجاي الفاطمة علي بن أبي طالب، مو إنسان عادي، علي بن أبي طالب. قال له والله أكون أشوف رأيها الفاطمة الزهراء، أشوف هي شنو تريد. وإجاها النبي قالها فاطمة، قالت له نعم أبتاه. قالها علي بن أبي طالب جاي خطبك، توافقين على علي بن أبي طالب يوم ما توافقين؟ سكتت خجلا وحياء من رسول الله. قال الله أكبر النبي، سكوتها رضاها. خلاص انت رضيتي. اجى علي بن أبي طالب قال له فاطمة راضية بك، وجبرائيل قال لي بس أنا مع ذلك كون استشير فاطمة، قال لي زوج النور من النور، بس أنا استشير فاطمة وأشوف رأي فاطمة. احترموا هذا الجانب يا إخوة، كافي عنجهية وأطباع مو صحيحة وموروثات ما مقبولة، كافي بعد، كافي كافي. هاي بنية كون تعيش وياه، إذا ما قانع بيه ما تقدر تعيش وياه، شلون تجبرها أنت؟ خلي روحك بمكانها. امرأة ما تقدر تعيش وياها، لو يطوخ ملك الدنيا ما تقدر تعيش وياها ويجبروك عليها، شلون تقدر تعيش وياها؟ هاي الإسلام شو يقول؟ أئمتنا شو سووا؟